توفي إلى رحمة الله الفنان سليمان عيد صباح الجمعة عن عمر يناهز 64 عاما، وهو فنان كبير عمل العديد من الأعمال، منها إحنا أصحاب المطار، جواز بقرار جمهوري، جاءنا البيان التالي، أفريكانو، فيلم ثقافي، الكلام في الممنوع، همام في أمستردام، والعديد من الأعمال الفنية سواء التلفزيونية أو المسرحية وغيرها. وكانت آخر أعماله فار بسبع أرواح، وكان يعمل خلاله أو كان دوره هو عبارة عن جثة. رحم الله الفنان سليمان عيد، وقد حضر جنازته الأهل والأصدقاء في حالة من الحزن الشديد لفقد هذا الفنان الكبير الذي تأثر به الكثيرون، وكانت أعماله هي التي ستبقى وهي الحية بيننا.